عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله مولدكم مبروك. نحبكم تتفاعلوا معايا على القناة متاعي باش يوصلكم كل جديد. وباش طيبوا اليوم كسكسي باللحم وزبيب، ونبداو على بركة الله بالوصفة متاعنا. ونبداو بسم الله نقليو الجرينات الفلفل والحمص باش نصمتوه وحده كما العادة في الماء وشوية زيت شوية ملح وشوية كركم. وتوا باش نفوحوا الحمص بشوية زيت زيتونة وشوية ملح وشوية كركم باش يبدا اصفر مزيان، وخليه يطيب. نحيو الجرينات الفلفل وباش نحطوا اللحم نتاعنا يطيب. وتوا باش نحطوا اللحم نتاعنا في الطنجرة والبصل، ونحطوا البصلة باش يتقلاو مع بعضهم يطيبوا. وكالعادة طماطم جودة. حطوا 3 مغارف طماطم باش يتحمروا مزيان. وتوا باش نحطوا الملح ونحطوا الفلفل الأحمر يبدا محرحر موزوز. مغرفتين فلفل، ونخليه يشكشك هكا شوية ومن بعد نمرقوه. وتوا شكشك اللحم شوية باش نمرقوه ونخليوه يطيب اللحم في عقله. نغطيوه بالكسكاس. وتوا باش نطيبو كاس تاي احمر. نحطو مغرفتين حشيشه كبار ونزيدو شوي، ونحطو 3 مغارف سكر، ومن بعد نشوفو عاد الحلاوة نتاعو. نحطو الكسكسي تاع العوله تاع الدار باش نبلوه. كسكسي العوله هذايا. خليه عاد حتى من بعد نبلوه كي يطيب اللحم. نقصو سليطتنا الخضراء التونسية، السلطة نتاعنا. وتو باش نبلو كسكسينا بشوية ماء دافي. وتوا تبل كسكسينا تاع العوله هذا تاع ديالي محلاه، باش نحطوه في الكسكاس يفور ونطفيه من بعد ونسقيه. توا كسكسينا طاب، ما بقانا كان نسقيوه. وتوا نصبو السقار تاعنا ونخلطو كسكسينا. ما نخلطوش ماذا بينا برشا هيك، خليه يشرب سقاه بشوية. ما نحكي لكمش على الريحة. ريحته فاوحه ما شاء الله. وسلطتنا توا باش نحطوا لها شوية الزيت نتاعها وشوية الملح، شوية مش برشا خاطر ما نحبهاش بالملح برشا. وما بقى لنا تو كان باش نحطوا صحاين السلطة مع صحاين الكسكسي. وتوا حضر فطورنا يا جماعة، الصحاين الكسكسي بالحمص والزبيب وصحاين السلطة التونسية. وان شاء الله مولدكم مبروك، ونتقابلوا في فيديو اخر.